خاصك تعاود ليا اش كيوقع ليك باش نشخص الحالة ديالك. كما قلت لك دكتور صالحي، بحالي بحال الناس، انا عايش حياتي عادي، كنفطر، كنمشي للخدمة، كنرجع كيان، كنبغي غير نعس. الصراحة البارح جيت تعشيت طاحت دوده، كنت عيان بزاف، ولكن معاه كنحط راسي كنحلم، كنفيق مخلوع، كنقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كنعاود نعس. ولكن داكشي تعاود بزاف ديال المرات. باش تعشيتي البارح؟ الصراحة كليت بزاف قبل ما نعس، وقيلا غيكون داكشي غير ماكله قبل النعاس درت ليا الكوابيس. ياك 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 دكتور؟ حتى هادي فكرة. نوض بركة من النعاس، راك نعستي سيمانه. ما تخاف والو خويا خالد، نجيب لك قهوة. انا اش كندير هنا؟ انا باقي دكتور ديالك، ولكن خصك تصنت ليا باش تعرف اشنو كيوقع لك. عافاك خليني، عافاك خليني، ما بغيت والو. راك وليتي معانا في المجموعة، وضروري تحترم القانون ديالنا وما يخصك حتى خير. معاكم؟ شكون نتوما الدكتور الصالحي؟ ما فهمت والو. حنا عائلتك جديدة وكلشي ديالك، ومن هنا لقدام اللي تقالت عليك خفافت علينا. عرفتي ما طالعه ما طالعه، انا معاكم يا دكتور، اشنو مطلوب مني؟ كنت عارف بلي نقدر نعتمد عليك. دابا يلا غتبدا الخدمة ديال بصح. اش هادشي؟ خد هذا. اسمعنا خويا خالد، من الشدة ديال السلاح كتبان professionnel. كيفاش؟ انا عارف عليك كلشي، داكشي علاش اختاريتك لهاد المهمة. بحالاش؟ يلا نتمشاو شوية. خويا خالد تصنت ليا مزيان، انت من فرقة النخبة اللي مشات مع البعثة العلمية باش تقتحموا الجدار الجليدي يناير 2020. انت اللي كنت قائد القوات الخاصة مسؤول على تأجيج الصراع بين دولتين بتروليتين، وفاش خرجت الأمور على السيطرة انسحبتي. نزيدك ولا نحبس؟ بارك عليا. اشنا هي المهمة ديالنا دابا؟ المعركة دابا معاك حل الراس، ماشي هذاك اللي كتعرف. كحل الراس هو اللي عنده الكحولية في الدماغ. غتكون سمعتي بنظرية التحليل النفسي لفرويد، الهو لا أنا والأنا الأعلى. بزاف الناس كيتحكم فيهم الهو، وهاد الهو همجي غريزي بدائي، هو اللي كيخرج بالليل، وحنا كنحاولوا نسيطروا عليه. المهمة الأولى غتبدا هاد الليلة. نجلسو، شوف فيا في عيني مزيان وقطع الحس. عرفتك غتخلع ولكن دير راسك ما كاين والو. ها هما جايين صحابنا، المهم تكمش. المهمة ديالنا راه باينة، 1:30 غتبدا ان شاء الله. خويا خالد بقى معايا ما تمشي فين. اجا فين غادي خالد؟ فين غادي؟ فين مشيتي؟ صافي مشاو. حنا اللي مشينا خويا خالد، فيا قتله ديال الجوع. باقي عندك الشهية ديال الماكلة؟ الشهية عندي ما كتمشيش.